تحضني ليه دلوقتي بعد كل السنين دي؟ فلازم اكون متعودة عليها ومتعودة ان لازم يكون في constant affection من اهلي وكده، وبالذات من الاب عشان ما اروحش ادور عليه في حتة تانية وكده. الاب اللي كان بيجي يقول بنتي كبرت بقت 12 سنه، بنتي بقت عروسه بقت 14 سنه، احضنها ازاي، ابوسها ازاي؟ يبقى انت كده بتهدي النظريه دي، صح؟ ان بنتك مش عشان بقت 12 سنه بقت عروسه بقت كبيره، لا، ده بنتك لو عندها 20 سنه بتقولك انا محتاجه حضنك، ما تخلينيش اسيب حضنك اللي بيحميني واروح لحضن يجرح فيا. بتقولك لكل اب اديني حضنك من وانا صغيرة اشبع منه، علشان لو جيت تتدارك الخطأ ده دلوقتي وانا كبيرة مش هخاف.